السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نسوي لكم تجربة عن الماء الساخن وعن الماء البارد. نتضح أن هذه الماء فوقه بخار، أن هذا الماء لا يوجد عليه بخار. ننتظر دقيقتين. بعد مرور دقيقتين نتضح أن هذه الورقة يوجد عليها ماء، وأن هذه الورقة لا توجد عليها ماء. التكثف عملية يتحول فيها الغاز إلى سائل. التبخر تحول المادة من الحالة السائلة إلى الحالة الغازية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا على استماعكم. معكم الطالب فيصل خالد سعيد ومي الغامدي.